قال لك اسيدي الطاقم الجزائري خونوا كره. لا حول ولا قوة الا، بهدلتوا بينا المغاربه، يا والله تا بهدلتونا بالحلو، يا بهدلتوني. انا كمغربي نسمع الصحافة ونسمع المؤثرين يتكلموا على كره الجزائر او الطاقم التقني خونوا كره، المستوى طاح. نقسم لكم بالله العظيم الى ال niveau ديالكم طاح. يا رب الزين، يا اغنى مدرب في القارة الافريقية هو المدرب ديال الجزائر بيتروفيتش، يا 130 mille euros par mois. الركراكي حنا 70,000 وما عندي 130,000، double. طيحتوا لي بال niveau، يا رب بهدلتوني يا المغاربه، بهدلتوا. تهضروا على كره، يا نقول لكم مدرب، اغنى مدرب في افريقيا، يا الطاقم التقني ديال الجزائر، يا رب الزين راه الحبة كطيح الفلوس الدولار. طيحتوا لي ال niveau يا المغاربه، المؤثرين، الصحفيين. صحفي تهضر لي على كره تقول لي الطاقم الجزائري خونوا كره، يا جد جد باباك ليك يا ال pauvre وتلقى كره على برا وما يديهاش. هايدي كره، كره بهدلتوا بينا، ال niveau طاح. نقسم لكم بالله العلي العظيم لا ال niveau طاح. انا الفيديو ديالي، انا القناة ديالي، الفيديو نطلع مرة على الجزائر، نطلعها على المغرب، نطلع على ما عنديش ماشي فتنه، انا ما عنديش. انا كنتكلم لكم غير على الامور اللي راهي تجرى ونعطي الراي ديالي. بزاف انا ملي كندير شي فيديو على الجزائر يقول لك كدير فتنة وخطيك بالجزائر، نهضر على المغرب يقول يسبوك ويخطيك بالمغرب. Non، انا هنا القناة ديالي نتكلم اي حاجة بانت لي ça va pas، ça va pas، هي ça va pas، ça va pas. المغاربة ça va pas، درتو لي تبهدايل. نقسم لكم بالله العلي العظيم بهدلتوني، يلا يبهدلكم.